بيه لو انه مش مغيب شو كنت راح اعمل فيه، بس مشكلته انه مغيب. ابن اخوي جاي عندي على الدار وكب لي علبة البروتين كاملة، بس مشكلته مغيب. ايوه مغيب، بس بتحس المغيب لازم يكون مطلع لسانه. اها رافع رجله هاي هيك. لا المغيب اجرتين المغيب بيكون رافع. اها غيب الولد، بس خليه يصحى لحط لك اياه جوا علبة البروتين. ادم كبل لي العلبة كاملة، هاي مش مخلي فيها ولا اشي، وهيو مغيب. لا اصحى تمد ايدك عليه يا زلمة، بس مالك بلا هبل، ما تمد ايدك، ما تطيبه. شو في ايش هي البروتين؟ قد ايه حقي؟ انا 80 ليرة حق علبة البروتين. قد ايه؟ 80. لا انت اضرب مصلحته وخلص، شوف انت المناسب واعمل، مش مشكلة خلص. يلا بس يصحى، خليه بس يصحى. اصلا على باه قال له ما تقيسوش وكذا، une fois قال له الثمن، قال له شوف انت كتعرف مصلحته عطية، ولكن اللي هرب ليه هو الدري داير راسو زعما سخفان. قال له راه اللي كيسخف كيخرج اللسان، خرج اللسان، نزلو رجليه كذا. والله الا العذاب النفسي داير له اصاحبي، الله يسمح لك، نضربو ما تعذبوش بحال هكا. Oh my God, I'm so tired. I need a massage, please. I need a massage. تما عيط لخوك حتى هو يطلع، عيط لخوك. اش ما كتاكلوش ولا عيدي. تما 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 طلع شوية الفوق، هبط شوية لتحت، هبط، طلع، طلع، طلع اليمين، طلع اليمين، طلع الفوق، طلع شوية، لتحت، اليمين، تما، طلع شوية، هاك، تما، تما، نقز. وسمع كلام بوك وقال لك نقز. لا ماساج عندنا مختلف، ما شتيش هادشي راه مسلك، فاش كيجي كيشدك من يديك وبقى يدفعك، بغى يفصلك، شي كيدير لك ماساج. هدى لازين باش عرفتيني؟ سكتي وما تدويش، بغيتي راجل درويش ولكن اللي كتحطي في يدك ما كتبغيش، وهذه سيمانه ما دوشتيش. باش عرفتيها؟ شميتها وكتسكني لهيها. كي درتي ليها؟ الجواد اللي فيها فلوسك زكيتي عليها. هيها هيها هيها. وفين خبيتيها؟ لهيها لهيها لهيها. ورين نبخلك عليها. حليها حليها حليها. لا عقت بها، عقت بها، عقت بها. لا لا الرباط عطيها الصبع اوفري، راه على الاخر هاد الشهر شنو غيبقى عندها؟ مني كتمشى هي بخير راه صافي، باقي عندها صحتها، من الفلوس في الاخر هاد الشهر ما كيبقاوش. دابا هو راه كتقطع بشوي بشوي، كتقول لها ما يعيقوش، زيد غير شوي، زيد غير شوي، حتى كتطلق ضرب فيها النص. مع كيفيقوا الصباح كيحلوا الثلاجة كيلقاو النص مشى، كيجيو وانت راه ما نعستي حتى لشي 5، كيقصدوك مع 7 د الصباح. واش انت اللي كليتي المسكوته؟ اختي راه واخا تكون ماما مردعاني ريد بول في الصغر، واخا تكون فاطماني على سوبرادين، ما يديرش فيا هاد الحالة، راه لا جهد لا جهد الله. انت غاقول ليش هاد الحالة؟ واش كتشرجا في القسم فاش كتمشي تقرا كتشرجا؟ قال لك ما تعطيش الطابليط. انا راه غنحليه سيبير في الدار، كيفاش ما نعطيش شوفي يا طابليطه ولدي، تفرج تفرج. عرفتي كون ما عطيتوش الطابليط دابا راه ما عرفتش شنو كنت غنلقى في دار. ها هي طابليط راه غير مازال ما تعرفش يشعل البريكه، وتشوفي العافية اللي غيشعل فيا، راه غيعاود لي الترابي. شوفي البيت، شوفي العلاقة ديال سميتو، شوفي الحالة، شوفي البسكوي، شوفي قلت لك ما تعطيش الطابليط. انا راه سيبير غنديرو في الدار. خويا واش في المدرسة؟ هارون في المدرسة عند maîtresse كتنعس، maîtresse غير كتنعس عندها، كتكون درويش حتى تجي عندي انا عاد تدير هادشي. ايه شوبت انا داكشي، قال لك شوبي، شوبت انا. ايه شوبت ولدي بالصحة والراحة. خذ طابليط. ايه غير خذها تفرج، بقى تفرج حتى الغدا تمشي عند maîtresse. اويلي اختي اش هاد الفضيحة؟ انتي غا قولي لي منين غنجيب. انا فايقه موجده غدايا، جامعه داري، مسيقاها، كلشي هو هذاك، كلشي ناضي. عتاجه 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 بحال جات Moulinex، بحال جات ال hachoir. شوفي الدنيا، شوفي شو انا، وهادي انا اللي تهرسات. شو اش غندير فيها انا؟ اللعاب راه سير اختي دوزي بخير. وراه هو اللي هاد الدار اصاحبي. ولكن اختي راه المشكل فيك انتي ماشي فيه هو. انت راه قلتيها في الفيديو، قلتي عند الاستاذه، قلتي عند maîtresse ما كيديرش هادشي حتى كيجي عندك. علاش؟ حيت انت طايح لك على ال coup de peine ديالك. حيت الامهات في هاد الاواخر كيقولوا باش نتهناو من الصداع ديال الدراري الصغار، التلفازه، التليفون، باش هما يتلهاو يديروا الشغال سميتو. ولكن هذاك راه ماشي دوا ليهم، وانما كتزيدو سميتو. باش كتزيد طفيلو التلفازه كيبكي كيصدعك وانت كديري الشغل، كديري له خاطرو، كيبكي المرة الاولى، الثانيه، الثالثه، صافي كيطيح لك على ال mot de passe ديالك. ال mot de passe شنو هو؟ نبكي، نغوت، ندير روينه، غنلقى داكشي اللي بغيت. الامهات راه الغلط فيكم نتوما ماشي في التكنولوجيا اللي خارجه، باش نكونوا واضحين. يعني انتي قدي بولدك، لهيه باللعاب، ما تلهيش بالتلفازه اولا التليفون، حيت une fois يولفهم يبقى يعرف باني انت فاش تكون كديري الشغل يدير لك الروينه، ولا تبغي تنعسي يدير لك الصداع وكذا، غدير له خاطرو، غتشعل التلفازه، يعني صافي غيطيح لك على داك ال mot de passe. انت واحد اخر راه ما يديرلوش بحال هكاك. علاش ما كيديرش داكشي ال maîtresse؟ حيت ما غاديش تصروا على بحال هاد الفعايل بحال هكا. المهم ديروا عقلكم الامهات، التلفازه والطابليط والتليفونات راه ما صالحينش للدراري الصغار. يعني بلا ما بقى تقولوا راه باش يتلهاو، شريو له اللعاب. ما بغاش اللعاب خليه يبكي المرة الاولى، الثانيه، الثالثه، غيولف، ما غاينش يعاود يبكي. سدينا، حنا نبقى نعلموكم. والله يهديكم، ديروا عقلكم. صابر مالك، صابر مالك، صابر مطايف، صابر مطايف. ترى هو كون كان معاهم زعما يكون معانا باش تعرف هاد اللعيبة، بس صافي اخبار في راس الدراري مالك. صابر مطايف، صابر مطايف. كنتريني اخويا، راه كنتريني. وخونا هز طارو الزبل تابعو بيهم تا هو. الله يلعن. المهم كيف ما كان الحال هادو كيكونوا رجال يوقفوا معاك في اي مطايف، في اي حاجة تلقاهم معاك. باش نكونوا واضحين، رحيل، طلع شي حاجة للدار، الرملة، مطايف، تلقاهم معاك. واخا كاين شي وحدين كيكون فيهم بلين، ولكن والله الا قلبهم الا نقي، والله يعفو عليهم. حتى هادي درتي لي الشوهه ملي حطيتها فوق الثلاجة. ماني حطيتها فوق الثلاجة، انا كنت دايرة بلاتي. دابا شحال كان عندي من العام هنا؟ شحال كان عندي من العام؟ انت كتقرا في الثالث. دابا ملبسيني دي قميجه كبر مني الاولى، بعدا التصويره السروال كبر مني. شحال من عام؟ لا ما فيهاش، بحال ساحري ليا. شو التصوير كبير؟ انت في الثالث. شو قميجه كبر مني، السروال كبر مني. لا السروال ماشي كبر منك، والله حتى كبر مني. شوفي الهابط ليا، وراه هكاك la mode زعما داك الوقت la mode. ناري ما نسمحش لكم، ما كنتش نلبس. انا la mode السبر ديالي باقي جديدة، يلاه جبناها من القيصريه. السبر ديالي هذه من جيراري. لا خلي السبر ديالي. دابا القميجه خاشيه في السروال classe، الصمطه ما كايناش، وديري لي سبرديله وقميجه مطلعين ليا كبر مني مقفضينها. شحال شو ال col قداش قالت لك فرحان. لا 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 والله حتى فرحان، كنا غادي للجديده. شو وجهي صفر فيا الخلعة، اش من فرحان مصوره بزز. ويلي ويلي. دابا شحال عندك تما من عام كنتي كتقرا في الثالث؟ ما عرفتش. المهم شو كيفاش والحسانه مصلعين ليا والله الا حشومه. وداكشي اخويا اللي كنا نعرفو صافي، داك وقت وهذا وقت. ناري والله ما نسمح لكم. حاسب فيا، ما كتسمح ليا ذبحتك. مصلعين ليا جوج باتي قداش وقميجه كبر مني. ما كبر منك والو. ما فهمتش انا هاد اللبس ملي كان كيجيكم. شوف وقميجه والله حتى عطينا لشي واحد. قهوة باقي داك الباب من تما دخلنا من القيصريه وجرات. ولكن والله السروال حتى كبر مني بالله. لا السروال عاد لك. دابا الناس كيشوفوا غيحكموا. دابا قلنا واش هادي دابا عباد الله والدين بعقلهم عجبهم. والله حتى غتعجب الناس. والله حتى القميجه كبر من beau gosse من دار بحال شي عمه نضادر. شحال من عام هذيك؟ واخا وقال انت هاد التصويره انت كنتي كتقرا في الثالث. دابا بانت لكم قميجه تلبسوا لي. ايوا زعما هذاك الوقت راه عندنا هاد الشيء، راه عندنا حنا شي حاجة. شوفوا عباد الله الوالدين اش كانوا كيلبسوني. الوالدين ماذا ملبسينك؟ شوف على الوقفة اللي داير كانك راك مخلوع صفر فيه الخلعة، والله حتى فيه الخلعة بالله. الثورة بزز والله العظيم. هذا الشيطان. شو مقرعين ليا وشو لا حاله، بحال دوك اللي حبس اللي تزمان مات، شو مقرع والله الا سجين رقم 15. والله الا حشوم. الا غنشدوك التصاور ديال الصغر ديالك وما كنتش كناكل، كنت مجوعيني، شوف صفر. كنت انا مجوعين. والله الا الحطات المزيانه بحال هكا كنا كنلبسو حتى حنا في الصغر. كيشريوك سروال كبر من، كيشريوك سروال كبر منك، كيقول لك تكبر فيه. سبرديله انت كتلبس 36، كيجيبوا لك سبرديله 40، تكبر فيه، رجليك راه غادا وكتكبر. ولكن اللي هربوا ليه هو النضاضر، هادشي النضاضر وديك الجميعات اللي دي صافي خونا من المافيا صافي. الله الا حشومه عليك، الله الا حشومه عليك. اول خيانة ليها يا صاحبي، واخا والله الا بقات كتبكي مسكين. عرفتي ديك الصدمة فاش لقات مسدود دارت كتشوف، بقات واحد 3 ثواني كتشوف ما عرفاش ما دير مسكينه. والمهم هادو راه من الاسباب اللي كيخلوني ما ندخلش للكوزينه. انا في الكوزينة كتولي ثقيلة في التوجاد وخفيفة في التسلاع، يعني ما صالحه ليش الكوزينة. الله يصلح والله يخليها لك ودي اخويا يوسف. المهم قال لك السبب علاش كنخليها تكسيري بالسيف، تقولها لماما. قال لها دات عندها واحد خيتي، قال لها واش ركبوها ونوصلها معانا، قالت له ركبها اللور. قال لها ما تقوليهاش لماما، قالت له واخا. جيت تقول له بابي الا ما خليتينيش نكسيري غنقولها لها. هو يخليها تكسيري. ولكن شوف من الاحلام ديالي هو هذا الموتور CF Moto، ولكن ماشي 450، 800 MTX. تبارك الله صح. السلام عليكم. الثلاجة في اوروبا شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها شوية الحليب، البيض، شوية الخضرة، شوية اللحم، les fruits، الشوكولاط، وتيكونوا فيها العواصر، عصير الليمون وداك الشيء، وكل حاجة شاده بلاصتها. واجيو تشوفوا الثلاجة عندنا، غمضوا عينيكم وتبعوني. العدس ديال البارح في كاسرونه، فرماجه وحده، القزبر والمعدنوس، ومخبي موراهم واحد دانون حطو خوك من السيمانة اللي فاتت باش يولي ايس كريم. قراعي ديال سيدي علي عامرين بالماء ديال سيدي الروبيني، ونص حامضه كارمه من رمضان اللي فات. وما نساوش التقطيره تاع الودنين، البوماده ديال العينين، ال sirop ديال الكحه، قويلبات ديال السخانه. حنا الثلاجة عندنا ماشي غير ثلاجه، ثلاجه و pharmacien في نفس الوقت. راه vrai اصاحبي، ثلاجتنا راه فيها كلش احسن من الثلاجة الاوروبية. الثلاجة الاوروبية تلقى فيها الدواء ما تلقاهش، حنا راه تلقاه. اخرتها تلقى القويلبات. والمهم كان هذا اخر فيديو، ما تنساوش like، commentaire، وبارطاجيو مع اصحابكم. اهم حاجة كما كنقولوا دير abonner وفعل الجرس باش ديما بقى يوصلك الجديد.